السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بيك. بيك عايش اختي. باهي، انا حكولي برشا على ال para هذه والعباد ما شاء الله، من عندي ساعة نستنجم مش تفضوا، ما شاء الله، ربي يزيد وربي يبارك. باهي، شنو هو المميز ال para هذه على برشا para اخرين؟ باهي، اول حاجة les paras نعرفوا توا برشا موجودين partout les paras. ما فما الفرق اللي بين les paras الموجودين وفيتا بيو، اول حاجة les produits اللي هنا موجودين من الاغلبية هما des produits naturels، des produits bio اللي هما 100% naturels. الحاجة اللي تفيد les clients، الحاجة اللي الحاجة صحية 100%. الحاجة الثانية يلقاوها في فيتا بيو اللي هي ال conseil، conseil النصيحة أكثر من كل شيء. النصيحة هي نص العلاج كيف نقولوا. يلقاو النصيحة، يلقاو الإرشاد. سامحني، أنا اللي حكاوا لي معناها قال لي أنا مشيت لبرشا طب ما لقيتش، كي مشيت لها هي عطتني معناها الحل. معناها انت عندك خبره كبيرة في المجال هذا. الحمد لله، نحن ال para نتاعنا حليناها بعد expérience كبيرة في المجال les produits، les compléments alimentaires، les produits cosmétiques. خدمنا قبل، عندنا expérience 12 سنة في الميدان. كيف كيف نحن التكوين نتاعنا كان تكوين معناها اكاديمي. انا je suis biologiste انا à la base، donc والتكوين و la vie professionnelle هي اللي عطتنا الخبرة وباش نكون في المستوى نتاع الكليونات وانتظاراتهم على ونجاوبوهم على الاسئلة والحاجات اللي يستحقوها الكل. انت تعبت normalement باش عملت ال carrière هذيا ومش وصلت، انت حليت وحدك، تعبت برشا. bien sûr، اللي باش يعمل surtout مشروع في تونس توا ماهوش ساهل بالكل. نعرفوا نحن surtout ال système نتاعنا ماهوش ساهل انك باش تعمل projet، que ce soit de point de vue administratif، ال budget، تعرف ال situation نتاع توا، ال situation نتاع تونس الاقتصادية ماهيش ساهله. donc اما العزيمه، العزيمة في العزيمه، بقدره ربي واحد ينجم، و surtout كي تبدا انت عندك الخبرة وتعرف المجال اللي انت تخدم فيه تحبه، donc بقدره ربي توصل، توصل. وديما نقول للناس الكل نصيحه: شد صحيح وبقدره ربي توصل. حاجة كلام باهي برشا. باهي، انت اول ما حليت معناها لقيت صعوبات؟ تنصح الشباب اللي يحب مغروم بحاجة ويحب معناها يعملها، تشجعهم؟ bien sûr اي، bien sûr اي، surtout ديما اختصت في حاجة اللي انت متكون فيها باش تنجم انت تنجح فيها. ما تنجمش تخدم في حاجة انت déjà ما ماكش متكون فيها. هذه الحاجة الاولى انا نقولها. ثاني حاجه، باش تصير برشا عراقيل للناس الكل. ما هو ساهل من الاول راك باش تعمل projet ولا باش تعمل فكرة projet، اما يلزمك تشد الصحيح والعزيمة كيف قلت، وبقدره ربي، بقدره ربي توصل اللي انت تحب عليه. donc انا ديما نقول نشجع الناس الكل انها تكون عندها l'initiative، انها باش تعمل des projets، انها باش تعمل على روحها، خاطر نعرف الدنيا توا صعيبة شوي، mais بقدره ربي توصلي انت تحب عليه. شو فما شكون من عائلتك وقف معاك وتعب معاك مش انت وشجعك مش انت تكمل؟ هذا اكيد واكيد جدا انه واحد c'est vrai هو يحب يوصل، اما يلزم راهو التشجيع نتاع العائله. التشجيع نتاع العائلة هو في المرتبة الاولى. انا الحمد لله العائلة الكل شجعتني. ثاني حاجة زوجي كيف كيف زاد شجعني برشا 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 وديما واقف معايا، soutien moral، soutien حتى في donc ماديا ومعنويا لازم منه باش واحد ينجم يقف على ساقيه. وان شاء الله ربي يستر، والناس الكل ان شاء الله ربي يوفقها زاده في اللي تحب توصل له. حاجة برشا. زوجك قلت لي انت يدعم فيك برشا. لو كان ما كانش زوجك يدعم فيك، معناها كنت تنجم توصل، انت تتخيل تنجم توصل للبلاصه هذه تو اللي انت فيها؟ هو كل شيء تسخير من عند ربي، هي كلها اسباب، زوجي ولا غير زوجي، ربي هذيك. كي انت تبدا قادم على حاجة و surtout انت تحبها، بقدره ربي باش يسخر لك برشا حاجات، يا اما زوجك يا اما عائلتك يا اما صديق يا اما باش تلقى. هو كان زوجي انا بالنسبة لي انا، mais بقدره ربي راهو اذا كيف نعاود ونقول، اذا انت ناوي على حاجة شد الصحيح، بقدره ربي ربي يسخر لك الاسباب اللي انت باش توصل بها. تفضل، مرحبا. مرحبا مدام، تفضل. نجم نصوروا معاك مدام؟ قاعدين نصوروا. اي message تصوروا، OK، حتى مشكل. تقدم كرسي وقعد بحذانا، تقدم. شنو تصور؟ شنو تحكيوا؟ نحكيوا شنو هو اللي يميز ال para هذي. اه باهي، جيتني للشخص المناسب. bon، ال para هذه انا كل ما نجي هنا، يعني اللي خلاني انا نجي خاطر اللي لاهي بال para اللي مدام دريدي اللي ديما تنصحني، وانا ديما نمشي الانسان اللي باش ينصحني. ما تخزرليش ك cliente باش تاخذ من عندي فلوس، لا، تشوف ال besoin نتاعي انا وتقدم لي النصيحة اللي هي تتماشى معايا. ما تخزرش لي ك côté قداش باش تاخذ من عندي، تقول لي انا باش ننصحك. ومسكينه يعني ديما تعطيني ونقعد حتى بالساعة ولا ساعة غير ربع واكثر وهي تنصحني، تقول لي هذه تمشي معاك، هذه كذا، هذه اللي فيه، توسع في بالها ما شاء الله عليها، ويعني تعطيني détails كل، هذه السعر نتاعها كذا، هذه كذا تمشي معاك هكا، هذه تمشي معاك، يعني بكل حب، يعني نعطيها الصحه. هذه حاجة نحييها فيها واللي يخليني انا ديما نجيها ونتواصل معاها. باهي برشا، تسمع فاش العباد تحكي عليك. الحمد لله، هذه ثقة، إن شاء الله نكون قدها، إن شاء الله نكون في المستوى، وإن شاء الله ديما العباد ال clients نتاعي يكونوا satisfaits، وهذه أحسن حاجة، وهذه الحاجة الوحيدة اللي قاعدة نخدم عليها هنا أنا، وإن شاء الله يا ربي نكون في المستوى نتاع الناس الكل. بإذن الله، عايشك، إن شاء الله. مرحبا بكم.